السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاوى الإعسار هي مصالح للبعض ومساوئ للبعض الآخر. هي حسنة للمعسر فيتفرج عنه الدين ويخرج من السجن إن كان سجينا ويتخلص من مطالبة الديانة، ومن جانب آخر هي مساوئ على الدائن، لأن الدائن إذا ظهر صك الإعسار لا يستطيع أن يطالب بأي حق من حقوقه، وبناء عليه تفوت تلك المديونيات أو المبالغ المستحقة. لكن سأذكر في هذه الحلقة ما هو الإعسار وما هو صك الإعسار وكيف يخرج صك الإعسار. وهذه الحلقة ليست موجهة للمعسر، موجهة للجميع. أما المعسر فيتصور ما هي الإجراءات النظامية والشكلية والشرعية، وكذلك الشخص الدائن يتصور ما هي حال قضيته وما هي التوجهات التي قد تكون في تلك القضية حينما يطالب المعسر بإثبات الإعسار من عدمه، حتى يكون على بينة كاملة. لأن البعض يتم التفاوض معه على حل الودي فيتردد، يقول أخاف أني ما أحل الموضوع ودي ثم أتفاجأ بأن أطلع صك إعسار وليتني أخذت نصف المبلغ أو ربع المبلغ أو ثلث المبلغ. والبعض الآخر يقول حليت الموضوع ودي ثم تبين لي أنه مستطيع وليتني ما حليته وما قدر يطلع صك الإعسار واضطر أنه يسدد أو سدد عن أهله. لذلك أذكر المراد من الإعسار من وجه نظامي وكيف تتم إجراءات الإعسار، وهل إجراءات الإعسار من الإجراءات اليسيرة أو الإجراءات الصعبة من حيث التطبيق القضائي. الإعسار هو أن يثبت أن هذا الرجل المديون سواء من دائن واحد أو من عدة دائنين أنه ليس عنده مال يستطيع به وفاء تلك الديون. يعني مثلا شخص عليه دين، وخصوصا الديون الكبيرة مليون أو مليونين أو 5 ملايين أو 50 مليون وقد تصل إلى مئات الملايين، وحينما نفتش عن أموال ذلك الرجل لا نجد أي مبلغ مالي. هل يثبت الإعسار مباشرة؟ لا يثبت الإعسار مباشرة، حتى يأتي هذا الرجل ب3 شهود يشهدون أنه معسر وأنه ليس لديه مال يسدد به الدائنين، وحينئذ يثبت إعسار هذا الرجل ولا يستطيع أي أحد أن يسجنه بناء على الديون القديمة. هذا من حيث الجانب الشرعي ومن حيث التعريف والتكييف لدعوى الإعسار. لكن من حيث الجانب القضائي فهي أمور قد يكون فيها شيء من التفصيل أكثر، وقد يكون الوقت فيها أطول، وقد يكون التصور فيها أوسع مما يظن البعض من أن دعاوى الإعسار هي دعوة يسيرة مجرد ما تتم المطالبة بها تخرج وتكون النتيجة هي إثبات الإعسار. تبدأ دعوى الإعسار بإقامة دعوة قضائية يطالب فيها المدين المعسر بإثبات إعساره. طبعا الدعوة حين تقام تكون في مقابل جميع الدائنين، يعني الآن الدائنين هم المدعين والمدعى عليه هذا المدين، لكن في تلك الدعوة ينقلب المدعي والمدعى عليه، فيكون المدين هو المدعي والدائنين هم المدعى عليه، فيدعي هذا بأنه معسر على جميع الدائنين. فحينها الدائرة القضائية تسمع الجواب من الدائنين، فإما ينكر الدائنين ذلك أو أنهم يثبتوا أن لديه مبالغ مالية مخزونة عند أشخاص آخرين سواء من ذوي قرابة أو غير القرابة. إذا لم يثبت الدائنون وجود مبالغ مالية عند المعسر فحينها الدائرة القضائية ترجع على هذا المعسر فتطلب البينة على أنه معسر وأنه ليس له أي مال، وبعد ذلك النتيجة أن يصدر صك الإعسار. هذا من حيث العرض البسيط الذي يتصوره الأغلب. لكن أثناء تلك القضية هنا مرحلة مهمة جميع القضاة يأخذون بهذه المرحلة، ولا يتم النظر في دعوى الإعسار أو الحكم فيها بالإعسار حتى يتم التحقق من ذلك. مرحلة الاستظهار. وما معنى الاستظهار؟ الدائرة القضائية ترجع هذا المدين فترة طويلة ويكون هذا المدين في الغالب سجين، فيبقى في السجن حتى يتم التحقق والاستظهار أن هذا الشخص ليس لديه أي مال. لأن الشهر والشهرين وال3 وال4 رأينا بواقع الحال للأسف أن البعض يقول المليون والمليونين تسوى أن يكون مسجون شهر وشهرين، وبل تسوى أن يصير مسجون سنة وسنتين. لكن إذا طالت الفترات تحققنا أنه لا يمكن شخص يقعد في السجن 5 سنوات ولديه أموال كثيرة. طبعا هذا في حال أغلب الناس، قد يكون شيء استثنائي أو شيء نادر أن هناك شخص يبقى في السجن 10 و15 سنة وعنده مبالغ كبيرة. هذا قد يكون لا شك، وقد وجد بعض الناس على هذه الحال والله المستعان. لكن في الغالب أنه يتم استظهار السجين أو المدين أو المعسر حتى يتم التحقق من أنه لا يملك أي مال بعدما تمر مرحلة الاستظهار والمتضمنة للمدة الطويلة. كذلك المرحلة الأخرى مرحلة البينات، كذلك أن لا يثبت الدائنون أي مبلغ مالي لدى هذا المدين، حينها قد تثبت الدائرة إعسار ذلك المدين. وليس معنى إثبات الإعسار أنه يملك كل الأموال التي يجنيها ويربحها في قابل الأيام، لا، بل المراد من دعوى الإعسار أنه لا يسجن وإنما يترك حتى يستوفي تلك المديونيات، فكلما وجد مال سدد أولئك الدائنين، فإذا لم يجد مالا لا يسجن وإنما يبقى حتى يجد ذلك المال. طبعا لما ذكرت أن المعسر أنه يخرج من السجن وأنه يثبت هذا الإعسار ليس معناه أن ما عاد يطالب وأن الدائنين ما لهم أي حق، لا، بل لهم الحق باقي لكنه لا يسجن.
هذا هو الفرق. بعد البعض يقول إذا ما سجن وش الفائدة؟ الفائدة أن هذا الشخص ما يستطيع أن يجني أي ربح طيلة أيام حياته حتى يسدد الدائنين، إلا إن كان محتال ويستخدم حسابات الآخرين مثلا، فهذا لا يمكن ضبطه إلا بالتتبع والتحري، أو أن يستطيع البعض أن يثبت ذلك ببينة، فحينها الدائرة القضائية تستطيع الحكم على المبالغ الموجودة عند الآخرين. مثلا البعض أحيانا قد ينقل أملاكه إلى زوجته أو أولاده أو أعمامه أو أي شخص آخر، فإذا ثبت ذلك فتباع تلك الأملاك ويسدد الدائنين. فإذا الخلاصة هذا الشخص المعسر إذا ثبت إعساره يبقى معلق لا يسجن، ولكن كل ما جاءه مال قسم على الدائنين. حقيقة بالود أن أجيب الجميع، لكن الأسئلة كثيرة والاتصالات كثيرة، لكن تجدون في البيانات رقم المكتب بإمكانكم التواصل ويبدأ أي سؤال أو استفسار، فإذا كان السؤال قصيرا أو مختصرا نستطيع إجابة الجميع إن شاء الله، وفقني الله وإياكم.